السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الف مرحبا بكم دائما في قناتكم الطبخ سهل ما اسمع. وصفات لي ان شاء الله من الوصفات السهله والسريعه واللي هي غادي تكون عباره على بطاطا محشيه طريقه جد سهله ومبسطه. غادي نحتاجوا فيها واحد 4 حتى 5 ديال الحبات ديال البطاطا متوسطه الحجم، جوج ديال القطع ديال الجبن المثلث، واحد المعلقه صغيره ديال زيت الزيتون. عندي بالنسبه للتوابل عندي الملحه، البزار اولا الفلفل الاسود، عندي الفلفل الاحمر اولا التحميره، شويه ديال الكمون وشويه ديال الخرقوم، ممكن كذلك الاضافه ديال الفلفل الاحمر الحار، عندي شويه ديال المعدنوس مفروم على هذا الشكل هذا، واحد المعلقه صغيره ديال لا موطارد اولا الخردل. هذا بالنسبه للبطاطا. اما بالنسبه للحشوه ديالها فغادي تكون فيها واحد البصله، فلفله خضراء، شويه ديال الزيتون الاخضر مقطع، شويه ديال الزعتر يابس او الاوريغانو، وعندي هنايا علب ديال الطون، عندي هنايا في الحاله هذه ديال الزيت، وكذلك غادي نحتاج الجبن المفروم. صافي هادو هما المقادير بحال اللي شفتوا معايا، وندوز دابا على بركه الله لطريقه التحضير. اول خطوه غادي نبداو بها هي شديت البطاطا، قشرتها، قطعتها يعني هكا قطع عشوائيه، وسلقتها. غادي نسلقها هنايا في الماء يكون غليان ومملح حتى طيب. في هاد الاثناء هذه على بيد ما البطاطا ديالنا كنخليوها كتسلق، غادي ندوز للحشوه. بحال اللي شفتوا هنايا قطعت البصله والفلفله الخضراء كمربعات صغيره، كنشحرهم مزيان في الزيت، ممكن نضيف لهم واحد شويه ديال الملحه والبصل الاسود ونخليهم يتشحروا مزيان. بعد ما تشحرتنا ديك البصله مع الفلفله كنصفيوها شويه من داك الزيت الا كان فيها شويه زيت زايد. غادي نضيف القطع ديال الزيتون الاخضر بحال هكا دوائر. غادي بالنسبه للطون فانا صفيته من الزيت ديالو غنضيفو كذلك. غادي نضيف هنايا شويه ديال الزعتر يابس هكا غنحكو بين يديا، وكذلك واخا ما ذكرتها لكمش في المقادير هذه شويه ديال الطماطم السائله اللي كتباع، ممكن انني نضيفها باش نجمع بها الخليط، كتبقى يعني اختياريه، اولا ممكن كذلك تستعملوا في عوض طون ديال الزيت وتزيدوا مع المطيشه تستعملوا مباشره طون ديال المطيشه، كتبقى كذلك فكره. الحشوه ديالنا ها هي كنخليوها على جنب. وبالنسبه للبطاطا فهي من بعد ما حسينا بانها تسلقات وطابت مزيان كنشدوها كنصفيوها مزيان من الماء، وغندوزها. انا كنفضل ندوزها هنايا في الطاحونه ديال اليد. البطاطا ديالنا هي طحناها، باقي لنا غنضيفوا جوج ديال القطع ديال الجبن المثلث، شويه ديال المعدنوس مفروم. غادي نضيفوا دابا شويه ديال الملحه، ما نكثروش بزاف لان الحشوه اصلا فيها الطون، وغيكون عندنا الجبن المفروم كذلك. عندي الفلفل الاسود، عندي التحميره اولا الفلفل الاحمر بابريكا، عندي شويه ديال الخرقوم وكذلك شويه ديال الكمون، وبحال اللي ذكرت لكم ممكن تزيدوا شويه ديال الفلفله الحمراء الحاره كتبقى اختياريه. غنضيف واحد شويه ديال الخردل اولا لا موطارد، نص معلقه حتى المعلقه صغيره كاع. نضيف شويه ديال زيت الزيتون ونخلط العناصر كامله حتى ينسجموا مزيان. الخليط ديال البطاطا ديالنا هو بحال كتشوفوا انسجم مزيان. دابا الطريقه جد سهله، فغادي ناخذوا واحد الكويرات من هاد البطاطا هذه هكا يعني متوسطه الحجم بحال هاد الشكل هذا. هي غادي نبسطها واحد شويه وغادي نديرها على الشكل يعني غنديرها واحد الحفره في الوسط. طريقه جد سهله بحال اللي شفتوا، وغادي نكمل بنفس الطريقه حتى لاستنفاد الكميه اللي عندي. بحال اللي شفتوا انا كملت العمليه ديال التشكيل ديالهم. كيجيو بحال هكا على شكل قوالب. غادي ندخلوهم دابا للثلاجه وكيشدوا راسهم واحد شي شويه، من بعد نخرجوهم ونعاود نعمرهم ونتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما خليناهم تقريبا ماشي بزاف، واحد 5 دقائق حتى ل 10 دقائق في الثلاجه، غير كيشدوا راسهم شي شويه. غادي دابا نعمروا الحشوه ديالنا بحال اللي كتشوفوا معايا هنا. غادي نرش بالجبن المفروم النوع المفضل عندكم، وغادي ندخلهم الفران يكون مسخن على درجه حراره 180 درجه حتى يذوب هذا الجبن ويتحمر، ونقدموه بالصحه والراحه. البطاطا ديالنا هي واجده بحال اللي شفتوا، غير كنخليو داك الجبن كيذوب واحد شويه بحال هكا وكيتحمر.
صافي كنقدموهم بالصحه والراحه مع سلطه اولا كطبق جانبي، كيبقى عندكم الاختيار. بحال اللي شفتوا وصفه جد سهله وبسيطه واقتصاديه كذلك. نتمنى انكم تجربوها وان تنال الاعجاب ديالكم. واي تساؤل عندكم او استفسار او اقتراح خليوه لي تحت في التعليقات ديالكم. ما تنساوش ديروا جيم الفيديو اذا عجبكم، تبارطاجيو وكذلك تشتركوا في القناه بالضغط على الزر الاحمر اشتراك او صابوني، وكذلك فعلوا رمز الجرس. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.